شنو طموحك؟ يعني شو تريد تصير؟ اريد اصير يعني رادود، اصعد على المنبر نفس هاي، يعطوني سماعه بيد. طبعا اليوم احنا ويانا البرعم الحسيني امير الكعبي، اليوم يريد يصير رادود. بس صاير. صاير رادود؟ إيه، من زمان يعني. من زمان. زين انت شو عمرك؟ عمري 9 يعني. 9 سنوات؟ إيه. زين هسه اريدك تقرا لي قصيدة. بطل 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 بطل، يلا وياي. ما تدركني بالمهد هاي امه ميته. مذبوح طفل قناعة. آه يا علي يا علي يا أبا الحسن، المحرم يا علي بحزانه، في قضاة كل عندك عطشانة، أريد ما ألو ظهر على العترة. لحظة حساوي. زين. شعبي القلب لأبو زهرة، عشرة من عندك يا عشرة، بجت أفلاك السما وأكوانه، بجت أفلاك السما وأكوانه، هالشهر هالشهر ضم العدا أتوالها، شاح عليها الماي عترة طاها. احسنت احسنت. زين انت تعرف تقرا وتكتب؟ اعرف، بس يعني مرات خطي، يعني انا اقرا بالموبايل مرات مو خط شوية مو زين. ايه. ايه. زين هسه انت يا صف؟ صف السادس. زين. انت صف الرابع بس ما زين انت شنو طموحك؟ يعني شو تريد تصير؟ اريد اصير يعني رادود، اصعد على المنبر نفس هاي، يعطوني سماعه بيدي. ايه. اريد هاي العودة، يعني انا اتمنى شيء وانا مرة زين اذا ما صرت رادود؟ لا اصير يعني انا زين. عندي كتاب مال بختك. زين ليش ما تصير شاعر؟ شاعر؟ ايه. يعني ايه. يعني ما ادري، يعني انا ما ادري الا طبعا اخوي، يعني اطبع القصيدة. لا لا ظل رادود احسن لك، لان انت صوتك حلو. إيه. خوش، بس انا بدي اشوفك يعني. يعني انت رايدها انه تصير رادود. اي والله. يلا ان شاء الله تكبر وتصير رادود. اي يعني ان شاء الله تكبر وتصير رادود وتصير حجي وتروح للعمرة. ان شاء الله. يلا خلصت؟ يلا هاي.